بالصيف يراد لها شيء بارد ولذيذ. اليوم راح اسوي بينا كولاد trifle بطريقة كلش سهله، ما تحتاجون غير علبة اناناس، احط عليه شوية جبنه كريمي، شوية من المبروش، وعلبة حليب مكثف محلى، واخليها محضرة الطعام تتحضر زين. هسه راح اجيب اي نوع كيك عندنا بالثلاجه، بارد او قديم، whatever. راح اخلي عليه شوية من عصير الاناناس اللي يجي بالعلبه مال الاناناس، واخليه يتغرق بالعصير ويتشرب كلش كلش زين. بعدين راح اضيف الخليط اللي سويته على خليط الكيك، وبعدين راح اضيف عليه الاناناس وجوز الهند، واخر شيء راح اضيف طبقه من الكريمة واساويها، وراح يكون عندنا اطيب حلو سهل وسريع وبارد ويسرسح على القلب. لازم تجربوه، تقدرون تزينوه باي شكل تحبوه. جربوه وراح يعجبكم كلش هوايه. اذا حبيت الفيديو تنسوا تشاركوه ويا اصدقائكم، ونحبكم كلش هوايه.